ازيكم؟ اهلا بيكم في قناه يوميات ام ادم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتحطوا لايك. النهارده بقى هعمل ايه؟ دي فاصوليا منقوعه حوالي، فاصوليا بيضه منقوعه حوالي 4 ساعات، وممكن تنقعوها من اول ما تصحوا من النوم لحد مثلا ما تيجوا كمان تعملوها. هنا اول ما قلبت شلت اي زيادات من على الوش، وبعد كده هنقلها على نار هاديه. هنا بقى هقولكوا دي بقى ايه، ولا لحمه بلدي ولا حاجه، دي لحمه مجمده عادي اللي هي المستورده. يعني دول ب70 جنيه. يعني عادي ان انا اقول لكم عادي على الاسعار، مثلا انا جايبه بكام. فانتوا شايفين انا اتصدمت اصلا ما لقيته جايب لي 70 جنيه دول. ف اللي هو ايه ده؟ يعني مش انا اللي كنت جايبه، يعني كان ابن سلفتي جايب له كده. هنا بقى ده دهن او اي ماده دهنيه انتوا تحطوها عادي. بعتذر لو في صوت طالع لان ابني نايم على رجلي. ده دهن بقى انا اللي مسيحاه، ماشي. مش لا عايزين تحطوا سمنه حطوا زيت، ماشي اهو. انا بقولكوا انا هنا ده كنت مسيحاه، بضربه في الكبه وبعد كده بحط عليه حوالي كوبايه زيت وبسيبه كده مع نفسه، ما بيكملش ربع ساعه على البوتاجاز. هنا بقى استنى لما الدهن كده يسيح والحله تسخن، طبعا عشان اللحمه متنزلش الميه بتاعتها لانها مجمده. وعامه ان اي حاجه هتشوحيها لازم تستني على لما الحاجه لما الحاجه الاول تسخن. لان طبعا لو الحاجه ما سخنتش هتلزق وهتنزل ميتها بقى وهتعمل شويه قلق كده. فانا طبعا لازم استنى لما الحله تسخن، وكمان الدهن يعني بيبقى حامي وكده، فاول ما بيسخن يعني بتبقى درجه حرارته عاليه عن الزبده والحاجات دي، عن الزيت كمان. هنا بقى طبعا بعد ما استناها كده هنزل بقى بالقطع اللحمه كده اديها صدمه. هي والله يعني مش كانتش وحشه، هي كان حلوه، بس انت تجيبها من حد يكون مضمونه ان اللحمه بتاعته ما بتاخدش سوا عشان خاطر تطلع بنتيجه حلوه. يعني احنا هنعمل ايه يعني؟ معلش الكيلو لحمه بكام؟ ب220 جنيه. مين معاه يجيب كيلو لحمه ب220 جنيه؟ غير المصاريف التانية، يعني غير الولاد وغير كده. يعني ربنا يرحمنا برحمته عشان ما نخش في تفاصيل كتير، ماشي، عشان ما حدش يتضايق. هنا بقى حطيت بصلايه مفرومه، انا فرماها يعني فرم ناعم. ممكن تحطوا توم لو انتوا عاوزين، بس انا طبعا عشان القولون تعبنا والكلام ده مرضيش احط توم، وكانت حلوه وزي الفل وزي العسل، وربنا يحسن ما بين ايديكوا طبعا. قبل اي حاجه هنا بنزل ببصلايه مفرومه، ممكن تقطعيها، بس انا قلت مادام هشغل الخلاط فايه عفوا، لان عندي الخلاط الكبه والخلاط بيشتغلوا مع بعض. فقلت بقى خلاص بقى مادام هشغل الخلاط يبقى احط بصلايه صغيره، يعني أنا مش حطيتش بصلايه كبيره. هنا اللحمه بعد ما خدت صدمه كده طبعا بقى ابدا اشوح فيها، مش هنزل عليها باي توابل خالص، عشان لو نزلت عليها باي حاجه هتاخد وقت في السوا. كنت فارمه طبعا طماطم على قد الفاصوليا، هما مش كتير يعني لان احنا ملناش في الطبيخ قوي، يعني ملناش في الحاجات ديت يعني. قليل اول لما بعمل حاجه زي كده. ليه مش بناكل الحاجات دي؟ رز وسلطه، لسان عصفور ورز وشوربه والكلام ده. قليل قوي يعني لما بطبخ، يعني مش بطبخ كل الحاجه، يعني انا بسله نو فاصوليا برضو قليل قوي يعني الحاجات دي. فاصوليا الخضر كمان بنحب اللي هي الناشفه دي البيضه، سبحان الله. بيبقى ان انا خرجتكم عن الفيديو خالص وعماله ارغي كده في حاجات، فافصلي شويه افصلي. عماله تخرجي بره عن الفيديو ليه؟ وتحكي لنا قصه حياتك يا ستي، انت هتقرفينا. هنا بقى نزلت بعصير طماطم متصفي طبعا، وحطيت هنا معلقه بابريكا لان الطماطم اليومين دول كلها بيضاء. فطبعا ونزلت بقى بشويه فلفل اسمر، مش هنزل بالملح غير في الاخر. هنا بقى بعد ما سبتها تاخد كده حوالي قلبتين 3، ولما اللحمه تخش على سوا، اما تكون داخله على سوا هحط لها الملح بتاعها. هنا بقى الفاصوليا هي كنت بشوفها استوت خلاص كده هصفيها. وهنا برضو اللحمه كانت خلاص برضو داخله على سوا. فنزلت بقى بميه سخنه، ما تنزلش بميه ساقعه هتطول في السوا. ميه سخنه من الكاتل بقى، من البراد، من اي حاجه، المهم ميه سخنه. فهنا بقى اللحمه هي هتاخد قلبه، وبعد كده بقى هنزل عليها بالفاصوليا. انا هحط لها بقى واحده ماجي، طبعا عشان خاطر ما فيش شوربه، يعني ما فيش شوربه، فانا هنزل بواحده ماجي تعزز الطعم بس مش اكتر.
فهنا طبعا خلاص بقى قلبت، هنزل بقى بالايه بالفاصوليا. طبعا غسلتها برضو، شطفتها بميه سخنه، مرضتش اشطفها بميه ساقعه عشان ايه ما مش عارفه ما تجلدش، ولا مش عارفه عشان ما تجرمسي، ولا مش عارفه يعني. فالمهم ان انا عرفت يعني ما دام الحاجه بميه سخنه بقى ايه، نكمل يعني. شطفتها بميه سخنه برضو، انا حطيتها في المصفى، بعد كده بنزل عليهم. بصوا هما كلهم قد ايه شويه صغيرين جدا، وفاضوا كمان تاني يوم، انتوا متخيلين؟ يعني دول فاضوا كمان منهم تاني يوم، يعني تاني يوم كمان فاض يجي حوالي طبق كده. هم اصلا كلهم طبق، يعني احنا كنا ايه، يعني احنا اللي كنا بس، لكن جوزي بياكلش الا سلطه، بياكلش اي طبيخ خالص. هنا بقى انزل بالملح، خلاص بقى كانت اللحمه خلاص يعني داخله على سوا، فهنزل بقى يعني هي هكمل سواها مع الايه، مع الفاصوليا. والفاصوليا برضو واخده نص سوا، فهي برضو هتكمل سواها في ايه، في الشوربه، في التغذيه. هنا بقى بس بقولكوا هي اللحمه يعني ولا كشت ولا حصل لها اي حاجه، هي بصوا كان داخله على سوا، ما كانش فيها اي حاجه. انما كانت خلاص يعني قلبتين كده وهطفي، كان اللحمه استوت والفاصوليا برضو ايه، استوت. معلش طبعا، هو المقطع بتاع الرز دوت اتحذف غصب عني، معلش طبعا. انا عامله معاكم كذا طريقه، يعني هو مش صعب، اي حد يعمله. هتحط الشعريه وكميه الرز وكميه الشوربه وبس كده. اشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامه.